واش راكم my family؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير، ناشطين، فرحانين. اليوم جبت لكم فيديو جديد. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نتكلم فيه على واحد السؤال اللي كيتكرر بزاف د المرات. سولوني بزاف ديال الاصدقاء، يعني ساعدنا اخويا عبد الصمد كيفاش ندبروا على فيزا باش نجيو تما لقطر وكذا. هذه اليوم اخوتي انا غادي نجيب لكم موقع ديال الشركة يعني اللي معروفة عالمية، اللي هي كارفور التابعة لشركة الفوطيم. عندها فروع في قطر، في الامارات، في السعوديه، في جميع الدول، حتى في المغرب راه كاين. ولكن فيها وظائف، يعني الانسان اللي بغى يقدم على شي وظيفة. كاين الاخوان اللي عندهم مؤهلات ما شاء الله، عندهم مؤهلات محترمه، كاين كيحتاجوا محاسبين، كيحتاجوا المهم جميع التخصصات. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نخلي لكم الرابط، ديال الموقع ديال التدوينه. واحد التدوينه كتبتها ودرت فيها الرابط ديال الشركة. يعني ملي غادي تدخلوا لهذاك الموقع ديال الشركة فما غاديش تلقاو الوظائف مكتوبة، ولكن غادي تلقاو البحث، تلقاو شريط البحث. فهذاك شريط البحث غادي تكتب الوظيفة اللي انت باغي تبحث عليها ان شاء الله، وغادي يطلع لك جميع المعلومات. يعني الا كانوا عندهم دابا شي وظائف حاليا شاغرين، ولا ما كانش عندهم، يعني راه كيكون عندهم وظائف يعني مستقبلية، يعني من القدام كتدفع ال CV ديالك دابا، وملي تيتخصهم شي واحد هما تيتصلوا بك الا كانت المؤهلات ديالك نتايا راه متوافقة مع داك الوظيفة اللي باغيين هما. نتمنى اخوتي انني نكون فتكم، وخا الفيديو قصير شوية، غير حبيت نجاوب على التعليق هذا، يعني اللي بزاف ديال الاخوان كيطلبوا مني ساعدنا اخويا عبد الصمد، راه بغينا نجيو نخدموا في قطر، بغينا نخدموا. الانسان كل واحد باغي يدبر على راسو، من حق اي واحد يجرب حظه. فحبيت انني ندير هذا الفيديو قصير بحال هكا ونساعد به الاخوان. شكرا بزاف الاخوان اللي كيدعمونا ب like، كيبارطاجيو معنا. نتمنى اخوتي انكم تبارطاجيو هذا الفيديو وتشاركوا مع الاصدقاء والصديقات ديالكم. كان معكم عبد الصمد، الى فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم. نبقى ندير من الحين للاخر ندير لكم بحال هاد الفيديوهات هادو الى عجبكم. فما عليكم الا تكتبوا لي في التعليقات ان شاء الله، وما يكون على خير الخوت. السلام عليكم، تحياتي لكم، peace، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.